السلام، أنا الأنف ديالك. ملي كتشم شي ريحة، جزيئات صغيرة كتدخل مع الهواء. هاد الجزيئات كتوصل لمستقبلات الشم داخل الأنف. هاد المستقبلات كترسل إشارات للدماغ، والدماغ كيتعرف على الريحة. بهذا الشكل كتقدر تميز بين آلاف الروائح المختلفة. سلام، أنا الأذن الداخلية ديالك. أنا المسؤول على التوازن. في داخلي كاينين قنوات صغار فيهم سائل. ملي كتحرك راسك، السائل كيتحرك حتى هو وكيصيفط إشارات للدماغ. الدماغ كيأمر العضلات باش يحافظوا على التوازن، وهكذا كنحافظوا على توازننا. وهكذا كتقدر تمشي وتبقى واقف بلا ما تطيح، وهو انت واقف بثبات. السلام، أنا الخلايا ديال الجسم ديالك. كل نهار بزاف ديال الخلايا كتموت، ولكن الجسم ديالك كيعوضهم بخلايا جديدة. هاد العملية كتسمى انقسام الخلايا. الخلية كتقسم لجوج خلايا جداد، وبهذه الطريقة الجسم ديالك كيبقى يتجدد. مثلا الجلد ديالك كيتبدل تقريبا كل شهر. الجسم ديالك بحال ورشة خدامة 24 ساعة على 24. السلام، أنا العين ديالك. ملي كتشوف شي حاجة، الصورة كتدخل لعندي عبر الضوء، ولكن المفاجأة الصورة كتكون مقلوبة فوق الشبكية. ومن بعد الدماغ كيستقبل المعلومات وكيقلب الصورة باش تشوفها بشكل صحيح. كل هاد الشيء كيوقع في جزء صغير من الثانية.